السلام عليكم حباباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، صحتكم ان شاء الله تكون بخير. اليوم راح نديرو une recette بزاف هايلة تاع les cookies au chocolat américains، ان شاء الله يعجبوكم. نروحوا les ingrédients نشوفوهم كيف كيف. نروحوا les cookies américains. هنا كما كنتو تشوفوا عندنا كاس تاع فرينه عمرناه غا، هذا تاع 200 مليلتر وهذا aussi تاع 200 مليلتر. وشنو ديروا؟ نص وشوية، ما يلحقش كاس غير ربع. donc عندنا كلش 200 à 220 غرام تاع فرينه، يعني على حساب الفرينة تاعكم الا تشرب الا لا لا. هنا عندنا une cuillère تاع مغرفه تاع la levure chimique، هاي ليك العبار ديالها. هنا عندنا 200 غرام تاع les pépites de chocolat. هنا عندنا كما كتشوفوا البيكربونات مغرفه كبيرة. هنا عندنا la vanille. هنا عندنا 80 غرام تاع sucre roux، لا يتباع، اللي ما عندهاش تقدر دير سكر عادي. هنا عادي normal. من هنا 180 غرام beurre ramolli، يعني مارغرين طرية. وعندكم حبه بيض. انا استعملت bien sûr هذا تاع la crème الايس كريم، هذا يعاونني بزاف باش نعمر به العجينة تاع les cookies. Voilà le récipient. نبداو على بركة الله الوصفة ديالنا. نبداو بالمارغرين تاعنا. نزيدو le sucre roux هذاك، نخلطو كلش. نخلطو كلش ونزيدو bien sûr البيض، نديرو حبه بيض باش يتخلط كلش. الزبدة تاعكم تكون ramollie، ماشي ما تسخنوهاش، يعني ما ديروهاش liquide. Voilà خلطوا bien حتى هذاك السكر تشوفوه داب مع المارغرين. نزيدو حبه بيض، حبه بيض، خلطوا. خلطوا très bien. هاد les cookies américains بزاف بنان هايلين، انا يعجبوني. وزاد يعني les ingrédients بزاف، ماشي بزاف يعني غاليين، يعني تقدروا ديروا هكذا les cookies تفرحوا بهم ولادكم. Voilà بعد ما خلطنا كلش وحسينا هذاك السكر دخل مع المارغرين، هنا نديرو la vanille، bicarbonate، la levure. هنا درنا مغرفه تاع بيكربونات ونديرو مغرفه تاع la vanille هكذا، ونزيدو مغرفه تاع la levure chimique. دوك حنا نديرو la، شوفوا بدات تلم في يدكم. ها قلت لكم يجوكم قيس زوج كيسان تاع فرينه حتى تلم في يدكم و c'est bon، يعني هي ما تغبنكمش، يعني normal باين، غير تشوفوها شدت في يدكم خلاص. ها انا زيد شوية برك صافي جاني زوج كيسان. هاوليك الكاس اللي زدتو تاع الفرينة، شوف واو. donc نكملو. تجيكم حتى تروحوا حتى زوج كيسان وشوية. Voilà هذه هي العجينة اللي لازم تكون. شوفوا هذه هي العجينة اللي لازم تكون. دوك انا واش راح نديرها؟ ندير لها نروح نحطها في ال congélateur. نخليها شوية تزيد تشد روحها اكثر plus، ونبداو نفاصونيو les cookies. هام ليك les cookies تاعنا بعد ما درناهم كيما وريت لكم. نوري لكم حبه باش تشوفوها. نحطو الحبة تاعنا هكذا ونفاصونيو، تخرج لكم هكذا. تحطوها papier cuisson، اللي ما عندهاش تسوبودري شوية فرينه ماشي بزاف، وتحط les cookies تاعها. Bon la température هنا 15 minutes في le four préchauffé à 180، كيما قلت لكم 15 minutes حتى تشوفوهم يعني يشدوا روحهم وهما يتبلاطاو bien sûr، parce que الخميره والبيكربونات يعني تخدم خدمتها. Voilà دوك انا نكمل كامل العجينة ونحطهم bien sûr، نحط السنيوه تاعي في le four ونخليهم يطيبوا، ونتلاقاو من بعد باش نشوفوهم. هام ليك les cookies تاعنا يجوكم يعني يطيبوا لكم في le four 15 minutes، تقدر moins 12 minutes، يعني ça dépend le four تاعكم la température ديالو. نتوما زغدوهم هكذا، غير تشوفوهم زغدوا لكم عرفوا بلي طابو. Voilà هادو هما les cookies تاعنا خرجوا هايلين. نتلاقاو من بعد باش نشوفوهم كيف كيف en dernier. هاي لك البنات، شوفوا les cookies américains تاعنا au chocolat جاو بزاف هايلين. انا déjà قسمت حبه خرجوا ما شاء الله. شوفوا la texture لداخل. نتوما طيبوهم 12 15 دقيقة، خرجوهم خلوهم يبردوا كامل. كي يبردوا كامل يشدوا لكم يخرجوا لكم روعه. البنات هاد les cookies جربوهم لولادكم راح يفرحوا بهم. Abonnez وبارطاجيو maximum باش الناس كاع تستفاد من هاد الوصفات ديالي. نقول لكم بارطاجيو ونخلي ونضرب لكم موعد la recette prochaine ان شاء الله وباذن الله.